مساء الانوار، مساء الورد، مساء الياسمين. كي راكم؟ صباح تيتا كوراكرين. راني غير انا نايضه، راني غير انا نايضه، معليش. انا شوية هكا دخلت. المهم البنات كتبتوا لي بزاف من حطيت la story تاعي تاع les produits اللي نديرهم le soir باش نغسل وجهي. Alors راح ن partager معاكم البنات. Tout d'abord نقي وجهي، لازم وجهي يكون نقي قبل لا نحط une crème hydratante. وهضرتوا لي بزاف على la crème اللي نديرها لوجهي تاع الكولاجين، لانه المراة بعد ما تبدا تكبر من الثلاثينات لهيه راح تنقص عندها مادة الكولاجين، وهذه اللي تخلي الوجه تاع المراة يترهل، وكما حنا نقولوا يتكمش وكاع، فهمتوا، يترهل. Alors c'est vrai الواحد كما يقول لك اللي فاتو يا مهما يطمع فيا ما تغيره. المهم انا راح نخلي لكم الاخر، ما راحش نقرا تعاليق البنات اللي كما يقول لك اللي فاتو يا. المهم راح نتهلوا في رواحنا اكيد. Alors الحاجة الاولى البنات، انا راح نهضر لكم على des produits de haute gamme اللي راني نستعمل فيهم. Et franchement ملي جاوني وانا نستعمل فيهم rien à dire. كي ندير en quoi ce soit une crème hydratante، ولا ندير هذيك الكريمة تاع الكولاجين، ولا نغسل وجهي ب la mousse، ولا la crème تاع le corps، والله العظيم on dirait la peau تاع un bébé. ما تامنوش عقلكم، نحس بهذيك العفسة هكا، soit في وجهي soit في le corps تاعي. Alors الماركة اللي راح نستعملها اليوم ولا The Untamed البنات، راهي ماركة عالمية. انا نخدم في هذه الماركة، وماشي راني نقول لكم هكا راني نروج لكم فيها، لا البنات. انايا هذه الماركة ما خصهاش باش ديري لها pub، ولا ماركة عالمية البنات. كي نقول لكم c'est de la haute gamme، c'est de la haute gamme، ديريها وعينك مغمضين. انا الحاجة الاولى اللي نديرها البنات، نغسل وجهي ب la mousse كيما هاك. المهم c'est de la mousse، مش produit هذاك اللي انا قبل كنت عندي بزاف كريمات هنايا نغسل بها وجهي، بصح هذه موس. شوفوا موس، وكي تغسليها كيما حنا نقولوا ما تقعدش تعلوك لك في الوجه، وريحتها تهبل. وكي ديريها en plus تحسي وجهك bébé، كي شغل تاع bébé، وجهك تاع bébé. Voilà نشمخ la brosse تاعي ونبدا نحك نقلع الماكياج تاعي اللي كنت دايرته في النهار. نبدا ب la mousse. نتوما استعملوا اي صابون عندكم. Surtout جاوني هي surtout جاوني اسئلة على الكولاجين اللي نستعملها en ce moment. Alors هو من نفس ماركة The Untamed البنات، تقدري تلقايه في ببوشه، تقدري تجيبي ببوشه وتحطيها على وجهك، نفس المفعوله، نفس المفعول البنات. وهاد الماركة اللي نقول لكم عليها هما les produits تاعها c'est des produits véganes، ما فيهمش les produits chimiques. تقدري même تحطيهم على la peau d'un bébé. غادي تقولي لي ريم bébé تحطي عليه هاد les produits؟ Oui تقدري تحطي عليه même هاد les produits على la peau تاع un bébé، لانه ما راهيش واعرة على la peau، ما غاديش تضر la peau تاع ال bébé، فهمتوا؟ راح نقلع الاخر نشوف لي راني نقلع في الايلاينر تاع كيكو تاع الصباح. Voilà عندكم مساء الانوار. انا القنت ما نلحقش القنت، انا القنت ما نلحقش. عجبتكم؟ تقول باندا. شي انا لقيت حاليتو قلت عزيزتي راكي عيانه رقدي. حزي غير راسي بيطانك، قولي والله مريم. لازر ما نديرهاش tous les jours حبيبتي، déjà درته هي 3 jours و franchement والله العظيم البنات كي جربته في بيطاني الشعر ماشي نوض بالخوف كيما كان، راه يطول، فهمتي؟ ماشي c'est normal كي ترازي ب une lame ب Gillette كي كل سيمانه شغل ينوض بالخوف، فهمتوا؟ نحس هكا كاين شعرات كي شغل ما راهمش ينوضوا، ماشي كيما كان. انا قارعوا البنات نزيد نكمل au moins كيما يقول لك واحد الشهر ولا شهر ونص، ونقول لكم الا تقدروا تشروه زعما وعينكم مغمضه ولا ça sert à rien تحطي une somme d'argent كبيرة في عفسه اللي ما تصلحش كاع، فهمتوا؟ اللي كاع ما تصلحش. Déjà غير la mousse تاعه البنات تجبد الوجه، غير la mousse. Alors البنات انا مور بعد ما نغسل وجهي شندير؟ ندير الكولاجين اللي بزاف بنات سقساوني عليه. Normalement ديري une crème hydratante، بصح انا وجهي مادام راهو نقي راني باغيته هكا باش يشرب هذيك مادة الكولاجين ويشربها غاية، فهمتوا البنات؟ هذه هاكي bloque يشربها. ما تجبدوا لي على اسم حتى وحده، انا راني باغي avancer في حياتي البنات، مانيش باغي نقعد نشوف في روحي وجبت روحي كاع من صوالح المشاكل، صح؟ اللي بغى يقعد معايا بدون مشاكل مرحبا به، اللي راهي باغي المشاكل كاين صفحات يبغوا المشاكل، روحوا الله يسهل عليكم البنات. المهم انا راني ندير في هذا الكولاجين البنات، والله العظيم غير روعه، والله العظيم صدقوني بربي غير روعه. وجهك تحسي هاك يجبد، تقولي واحد وراه يجبد لك في وجهك. Alors قلت لكم normalement ندير une crème hydratante، بصح انا راح ندير هذه دروك لانه وجهي المسامات تاوعي راهم محلولين بعد ما غسلت وجهي ب la mousse، راح ندير باش تتشرب لي، يتشرب لي الوجه تاعي، يتشرب لي الاخر تاعي الكولاجين. انا ندير partout، كيبقى لي ندير هنا. وريحته ريحه البرد. يبارك فيك علينا، ميرسي عمري. Oui حبيبتي فيا الحب عادي عادي حبيبتي، وين راه problème؟ هو كي حاسبه وجهنا حنايا تاع بوبيات هو يدير الحب اختي، انا الدهان هو اللي يدير لي الحب. على ديك نقول لكم بلي انا دهان. راكم تشوفوا البنات، راكم تشوفوا هنايا في شغل هاد اللمعة تاع الكولاجين البنات. عادي حبيبتي، شكون اللي وجهها ما يديرلهاش الحب؟ هادو الهرمونات تاع الجسم يتبدلوا. انا كي ناكل الدهان ونموت على الدهان، بصح ما نبغيش ناكله لانه يدير لي الحب. انا كل ما ناكل دهان يدير لي كيما هاك، شوفوا وجهي تحسيه كي شغل يتلصق ولا يتجبد ولا ما على باليش عفسه كيما هاك. المهم هو اصلا يعطيك هذيك العفسة هكا، هذيك اللمعة هذيك هكا في الاخر تاعك. تباني في عمرك 200 سنة، يجي نهار ونكبروا يساعدي الا عشت 200 عام، والله العظيم يساعدي نشوف ولاد ولاد ولادي. صدعي روحك. ها هو حبيبتي راني حطيت لكم الرابط وين تلقاوه، راني حطيت لكم الرابط الفوق. ها راح نخلي وجهي هكا الاخر شوية. الله الله الله، صفعي روحك سيداتي، هادو كامل سهرانين. فين يجي يعاوني بالصبعه. صاي وجهي ما راهش ال produit تاعي شرب في وجهي. من بعد راح ن hydrater la peau تاعي، راح ن hydrater la peau تاعي ب une crème. كل واحد شي يدير la crème، انا راح ندير نفس la gamme. ايوا وريحتها زكية. شكون زكية؟ رجال راه جروبات الرجال هادو صالح النساء نيشان عمري. عندك الصح، عندك الصح عزيزتي، ما غلطتيش راني معاك. صافي هذه راني نستعمل فيها، عندي تقدروا تقولوا واحد 10 ايام هكا ملي بديت في la gamme. هاي هي من الشهر اللي هي تولي تبان لك النتيجة اللي راكي زعما باغيتها، ولا تشوفي الفرق، يعني تشوفي الفرق، فهمتي؟ تشوفي الفرق déjà كي تحطي les crèmes في وجهك تعرفي. هادي كاني نقول لكم بلي كي تحطي les crèmes في وجهك تعرفي اختي. alors دروك راح ندير la crème تاع العينين، نديرها تحت عينيا، تجي كيما هكا ثقيلة. وهذه la crème hydratante ندير كيما هاك، تاني فيها ريحه مش قوية زعما ريحه ولا voilà. والصباح كي تغسلي وجهك تحسي شغل مرطب، انت رقدتي ب les produits دروك هكا تحسيه رطب وكاع، وغدوه كي تغسلي وجهك تاني تحسيه برطب تاني، تنشفيه وديري la crème hydratante تاع النهار. حبستي sport؟ لا كنت عند عزوجتي، ماشي ما حبستش، كنت عند عزوجتي. من غدوه انا شغل نديرها كي يكونوا كيما حنا نقولوا غدوه l'école، ندخل بكري للدار، فهمتي البنات؟ هذه la crème تاع العينين فيها un truc bizarre، كي نديرها في عينيا نحس كي شغل عينيا يعرقوا، نحس عينيا يعرقوا، نحس كي الماء في عينيا، ما على باليش هاد الحية شاه، ولكن نحس كي الماء في عينيا، نحس عينيا يعرقوا. كي تشوفوا هنايا راكم تشوفوا هذا الماء، كل ما ندير هاد la crème ما على باليش علاه، فهمتوا؟ mais نحس هكا عينيا يعرقوا، نحس كي الماء البنات، bizarre. هي juste تندار غير تحت العينين.